احنا النهارده يا جماعه في سوق العبور، هنشوف كده مع بعض انواع سمكه هي معينه، هنعرف دلوقتي السعر ونوع السمك. معانا مين؟ ادهم. معايا ادهم اهو. ازيك يا ادهم؟ عامل ايه يا ادهم؟ قول لنا على الاسعار بقى. ده اسمه بياض شلبة، ده قطعة 70 جنيه. اسمه ايه؟ بياض شلبة. بياض شلبة. قطع 70 جنيه الكيلو. ده بتاع بيتعمل بقى صواني ولا ايه؟ دي تعمل صواني، صواني حلوة. بيتعمل صواني وكده ما يتقلاش يعني صواني ويتحمر. يعني بيتحمر ويتعمل صواني. ده ايه بقى نوعه ايه ده؟ ده اسمه بلاميطة بس صغيرة. بلاميطة؟ ده سمكة بلاميطة يا جماعة، بتتعمل برضه صواني وشوي؟ لا شوي لا. تتقلي. تتقلي برضه تحمير بس يعني. بكام الكيلو؟ ده الكيلو بتاعه عامل 70 جنيه. عامل 70 جنيه برضه، سعر حلو على فكرة. ده وده برضه. ده بقى معانا السمك الثاني. ده نوعه ايه؟ ده حشايش. ايه؟ ده حشايش. حشايش؟ ده سمك اسمه حشايش. السمكة الكبيرة دي بتوزن قد ايه السمكة؟ دي بتعمل لها 6 كده. 6 كيلو؟ ساعات ما شاء الله. بكام الكيلو بقى؟